اسرع واحد يمشي من فوق المسبح من البداية الى النهاية راح يفوز، ولكن كل شخص عليه انه يبني المعدات الخاصة اللي تساعده على انه يمشي من المسبح. واليوم معنا C7 Gaming، صهيب اللي دائما يفوز تحديات Power، واسطوره الاساطير وصاحب اعلى IQ في Power، ريان الغامدي. ايوه اسكت. بالسالب like. طيب. يدك ومصنع يا حمار. كل شخص بيكون عنده دقيقتين يختار الادوات اللي يحتاجها عشان يمشي من فوق المسبح، ثم بعدها راح يبني الاغراض حقته. طيب، مع اول شخص بها عندك دقيقتين. انا شوف تجمع شوف، الاغراض شوف، حقتك. شوف، انا لي خبره في عالم الباركور. حلو، ممتاز. لازم يا حبيبي، يلا امسكني، okay بعدين. الوقت. عندك دقيقتين. امزح امزح. وش الفكرة اللي عندك؟ انا بحاول اني ابني شيء عشان امشي فوقه. شيء متصل. أيوة. عشان تمشي فوقه. يلا. حلو، ممتاز. على ما يلقى الاشياء حقته بهاء، يا جماعة هذولي المشتركين الجدد راح نختار منهم واحد وراح نعطيه 1000 ريال، وباذن الله في كل حلقة راح نختار شخص نعطيه 1000 ريال، فاشتركوا وخلينا نشوف ايش بهاء وش عنده. اسمع، زيد الوقت سريع. لا ما راح. زيد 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 زيد. عندك دقيقة، اقسم بالله فاضي، انا عارف انه فاضي. لا عيني عيني. باقي لك 30 ثانية. عيب خير وقت طويل. 7 عشان C7. يلا انا اللي اشوف، انا الحين اشم ريحه الفوز. هذا اختيارك. خلاص. طيب هذا اختيارك. حلو، يلا نشوف الشخص اللي بعده. والان مع الشخص الثاني صهيب. عندي؟ ايوه. هو راح صح دقيقتين؟ ايوه. احنا انا وركان او ريان قعدنا نفكر شو الاغراض اللي بدنا نجيبها. okay. وال timer بدا. هو انا ما بديت، انت ثلاث ما بديت. يلا، يلا، انا عرفت ايش اجيب. وش؟ من حديث الان في مقطع قبل فترة تصور من اعضاء Power، حلو، اللي هو المسبح، مسبح صغير cute، وبرضه في كمان واحد استخدمه. مقطع جاسم. حلو، ومقطع ثاني عند مين؟ عند روب، استخدم مسبح داخل المسبح نام فيه. ايه صح. يعني صح. ايش؟ اذا ما اجيب لي اربع خمس مسابح ايش راح يصير؟ بينفجروا بيصير في like. انا الى الان يعني ما هي بواضحه لي الفكرة حقته، لكن ابغى اشوفها. اذا باخذهم بحطهم على المسبح بحيث اتوازن عليهم. قد ايه ال timer هلا حاليا؟ 59. طيب دقيقة. طيب انا بدي هدول، بدي الاوجه فقط، هدول ينقاموا منهم، هذه اهم نقطة. هاي زي هدول شايفهم؟ زي هدول، حلو، بدي اياهم. طيب انا اذا العيال راحوا كذا ولا عدد وينهم، انا لازم اسوق الاشتراكات. اشتركوا، خلينا نشوف الزر حقكم. في واحد والله انه قال لنا برتقالي طلع له، والله العظيم انه قالها، عاد انا شوفوا انتم علموني انا ما ادري. صايب باقي لك 30 ثانية، جيت رجعت لنا سالته وجيت. هيهم، ايوه هدول بدي اياهم، وبدي منفاخ. حلو، وين خلص. الفخ؟ لا يا حبيبي، عندك دقيقة و40 ثانية. او بقى لك دقيقة، بقى لك 10 ثواني. 10 ثواني، هذا وين راح؟ صهيب 5 4 يا اخي يركض، انا ما فيني حيل، وين راح له؟ وقف صهيب وقف، انت وقتك، انت ما شلت ولا حاجة. انت الان انت قلت اختاروا بالبداية ال intro، اختاروا، ما قلت جيب، قلت لا. اختاروا. دحمون بالله وريني انا وش الكلمات اللي قلتها. كل شخص بيكون عنده دقيقتين يختار الادوات، اذا كان قالها صح فوالله ابى امشيها. انت ذليت. اعرف ان اذا تمنتج المقطع وما قلت الكلمة راح نحسب خسران، والكومنتات هم اللي راح يشهدون. خلاص تمام؟ ممتاز. تمام، أنا خلاص. واثق. اختار توابيت، اختار اكياس المسبح، واختار المنفاخ، هذه الثلاث الاشياء اللي اختارها. اخترت كمان شغل. لا ما تختارها كذا، هذا انتهى الوقت قبل، انتهى الوقت قبل، والله ما اسمح لك فيها. عادي. ثلاث اشياء. انا مش افوز. بدل. سويها فيني. رب الكعبة اسويها فيك. طيب انا وش خطتي؟ ابغى كراسي. ايوه الكرسي هذا الابيض معي. وش بعد تبي تاخذ؟ ايش اخذ؟ هذه تتوقع منها فايده؟ والله تلزقها كذا الى ما توصل. ايوه. خلاص. سوقها علي. ليش؟ والله انه يمديك، هذه ما تتخوف. والله حاولت اساعدك. عندك باقي لك 30 ثانية. ابي كراسي زيادة يا اخي. عندك 30 ثانية. كراسي. ام القهر ما فيه. باقي لك 10 ثواني. اخذه ولا خربان؟ انت متوقع ان هذا بيطفو؟ يمسك في الارض، ارض المسبح، انا برقد فوقه. هذا الكرسي بتحطه وين؟ في المسبح. ايه. صح؟ بيغوص. ايه، ابى امشي فوقه. طيب وشلون يمديه يطلع من فوق؟ وشلون تقدر تمشي فوقه؟ احط رجلي عليه وانقز. What؟ يا اخي اخذه اوريك كيف. روح والله مسموح، روح ورني كيف. يلا. هذا وشو؟ ابى احطه هناك. ايوه. وامشي عليه. ايوه. وبيغرق وامشي هنا فوقه. Wow، تحفة فنية هاي، ولا لازم تنحط، تندفن تحت الارض، ما نحتاجها. تمشي كيف؟ بكيفك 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 بكيفك. يلا الحين الشباب اختاروا جميع اغراضهم، راح نشوف البنايات حقتهم والاداء حقهم في تحدي المشي على المسبح. واخذ هذا. ها؟ وش تاخذ هذا؟ يعني مرة مشيك، والله بيزعلون عليك كومنتات اقسم بالله، والله بيزعلون، والله ما يزعلون مرة، والله يزعلون مرة. انا يسموني ملك الوسطات. ايوه ملك الوسطات، خلني مشيني بس. والله العيال لا يدرون. خلاص هدول حاليا مسابح تمام؟ ايوه زي ما حكيت لك مقطع روب نام فيهم، ما انا مش راح اقدر امشي عليهم. الا والله تقدر. بس تعرف شو الشيء الحلو؟ يعني بدي احط المسابح هدول، هذا انتفخ صح؟ ايوه بتحطها على وكذا، بحطها بهذا الشكل بالطول طول. ايوه سلام امشي عليهم. انت لازم تمشي، لو طحت خلاص. امشي ممتاز. بس تعرف شو الخوف؟ ايه؟ خوفي وزني ثقيل. yep. لا ومو بس الوزن الثقيل، ترى لازم تنقز من واحد لواحد ترى. هذه مهارة. اي هذه لازم تحتاجها. خشبات بس امشي براحتي عليهم. وش خشباتك؟ تعون شو اسمه التابوت. okay let's go، خلينا نشوف. في مشكلة، في احتمال انها تتكسر. okay. في احتمال اني احط حبتين فوق بعض يمكن تصير قوية. okay. الله يستر. طيب لو تلاحظ حلو، جيب هذه بتكون طولها، هذه حبتين ثانية يكون بينهم مسافة شوي تنقز فيها، الحبة الأخيرة خلاص ثم تنقز. شوف يعني أنت عندك ال double up. والله انا صادز. أنت تحتاج شيء أنك تربط الثنتين. ما اتوقع يمدي خلاص، لان انتهى الوقت. شطرطون يمديك عادي طبيعي، شطرطون من المعدات اللي مسموح انك تستخدمها عادي طبيعي، شطرطون من المعدات. ما اسمح غش. شطرطون هذا من الادوات اللي تساعد في البناء عادي، ما هو نوع خلص الوقت، ما هو داخل شطرطون. وخلي هذا اياد يساعده يا رجال، والله غش يا اخي. صهيب انفخي انت اللي هذه هناك توقف صح. ايوه فهمت؟ هنا بتخرج. انا ما ادري اشوفها من كلمة غميق ولا اشوفها من والله اسوي لك اثنين دومي وريد ورب الكعبة. هذه رشوة. وش رشوة؟ نعمه يا اخوي، وش رشوة؟ والله رشوة. اكل، اسوي لك اكل. اي رشوة بس قاعد ترشي الحكم. هاي حيب ها. وش؟ نسوي تصويت على طريقه البداية، انتم تصوتون. هي انا بالنسبة لي ما يفرق من الجهتين. انا يفرق ولا صهيب يفرق ولا العيال يفرق معي. خلاص خلينا نشوف البداية. لا انا احس من هنا احسن. بس صهيب انا مصوت الان. صهيب البداية تبغاها من عندك ولا من هنا؟ يعني من البداية. من هناك؟ عشان اشوفها. خلاص اجل نبدا من هناك. كراسي حلو بحطها من البداية. حلو. هذه بحطها هنا بالخميس. اي بحيث اني انقز عليها. حلو. بس يعني انت ما تحتاج تبني اي شيء. لا ماني شيء، بحطها برصها زي بالنص. والله ريان ما ادري شلون بتفوز. كلام من القلب يا جماعة. دامني روقت الان وباذن الله ان نستمتع بالاختبارات حقت الشباب اللي بنسويها. الشباب بيكون عندهم كل واحد عنده 3 محاولات عشان يوصل من الجهة الى الجهة الثانية. ودي تكتبون في الكومنتات مين اللي تتوقعون راح يفوز من الشباب، وبرضه لا تحرمنا عزيزي المشاهد من اشتراكك لان هذا يعني لنا الكثير. واشرب شاهي واستمتع بالماء. شوف كيف تعب نفسه ولا هم يحزنون. من اول واحد بيخرج كيف بالله بيمشيها كلها؟ وهذا تعب نفسه، واياد ما يساعده بعد. اياد ما ساعدني طبعا. يا سبع اياد ما سوى ولا شيء. حلو؟ ايه ما ساعدتني. ايه هذا قرب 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 قرب. بص امشي قر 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 كثير خلاص. يلا طيب والله اني بقول لك شيء من قلبي. ايه انت لو فزت. ايه لو فزت ايه حلو، انت اللي تسوي لي اندومي وريد بول. والله مدة اسبوع كامل اسوي لك، اطبخ لك اسبوع كامل، اقعد اطبخ لك لو فزت. اسبوع كامل اطبخ لك اللي تبي. هي تجي تقول لي بدر ابغى كذا، اروح اسوي لك على طول. يا اخي اذا ما فزت بوريك العجائب، ترى عندي مواهب خطيرة، اصير خفيف فجأة، اصير مرة سريع. الحين بتشوف. okay خل let's go. ابدا من هنا. ايوه الكرسي هذا في البداية. حلو. يعني احط رجلي عليه اول شيء. حلو. الحين هي مو على السرعة، على المسافة ولا؟ ايه بس اذا انتم وصلتوا يصير على السرعة. مين يوصل يا تعبان؟ والله ما حد يوصل هنا. تحدي والله تعبان. ما حد يوصل. هذا معضل وهذا دبدوب، مستحيل مستحيل. طيب انت بتبدا بهذا الكرسي ولا ورع؟ حكم يمديك تذب عليه. وخر يا وخر وخر، ما تجي خذ انت وياه. حلو هذا اخر واحد، هذا اخر واحد. احطه بالنص هنا، احط رجلي هنا واحط ايدي. طيب ركز معي، ما تقدر تحطه بالنص هنا. قل لي ليش ما تقدر؟ ليه؟ لانه بيكون مايل، هذه دحديره. ابى اعطيك تحدي، ابى اعطيك تحدي كويس، ما راح تتعدى هذه المنطقة. هذه؟ ايه السلم هذا ما راح تتعدى. والان كل شخص بنى العدة حقته عشان يمشي على المويه. مين راح يبدا؟ بهاء؟ يلا يلا سريع سريع سريع، انا ما عندي وقت. طيب انا ما عندي وقت، انا بمشي هنا بروح بيتنا بنام خلاص. هذا عن جد عملها باركور، هو شاطر بالباركور فعملها باركور حياة واقعية. بهاء الحين انت حطيت 3 اغراض. ايوه كويس، وشايل واحدة، ايش بتسوي؟ الاخيرة بنقز وبحطها تحت. تنقز وتحطها تحت. طيب بهاء ابى ابدا الحين timer وبنشوف. 3 2 1 بدينا. يلا بهاء. والله كنت عارف. ورب الكعبة كنت عارف انها راح تنكسر. بس ايش دخلك قاعد تهايط؟ اقول لك قاعد تفوز فيهم، صح ولا لا يا ابو سيف؟ والله توقعت. هذا وانا حاط حبتين. بهاء المحاولة الأولى وصل إلين عند السلم. لسه زيادة. عندك باقي لك محاولتين زيادة. بهاء المحاولة الثانية عندك. 3 والله محاولة 2 1 ابدأ. يلا روح روح. عند السلم. بهاء عندك محاولة ثالثة، بس واضح أن الفكرة إذا بتمشي طبعا. عندك محاولة ثالثة، تبغاها ولا تستسلم؟ بكمل. تكمل؟ لعيون المحتوى. يلا طيب وش ببالك؟ بتخليها؟ امشي ببالي. okay. بهاء بياخذ المحاولة الثالثة، بهاء فعليا ما تعدى السلم، الآن بهاء فعليا ما تعدى السلم، فبنشوف هل يقدر يمشي على المويه ولا لا؟ بهاء بتحط كم طبقة؟ 15. بتحط كل الطبقات. انا ابي الستر الحين، ابي عندي هذا الحيوان. انت الحين ما تدري تعدي السلم. بهاء هذه المحاولة الثالثة عندك الآن، كويس؟ 3 2 1. يلا يلا ترك، اسمع اسمع الصوت. تقدر تنسحب يا بهاء، وبدينا الوقت. بهاء وصل الى هذا المكان، هذا المكان اللي وصل فيه بهاء. تعديت السلم، والله تعديت السلم. حبيبي هذا معناته never give up. قاعد يسحب فوق، انت انتبهت؟ لا اي زحف زحف المي، زحفه بس انها مع مشي، زحفه المشي. ركان صهيب، ريان صهيب، مين يبدا؟ انا بدي اضحك عليه عشان وانا برا. يلا ريان ابدا، ريان ابدا بسرعة، let's go let's go ريان يلا. حط الكرسي هنا. ها؟ بضبط انا بنزل. انت ركز ركز لوين راح يوصل الكرسي، ركز خلينا نشوف مع بعض. ايه 17. ايوه اسكتوا، ايوه اسكتوا. يلا يلا يلا. انت مصدوم يا نوح. انت مستوعب ايش بيعمل؟ ايه مدال. احنا قلنا يمشي على المي مش يغوص بالمي، صح؟ ايه خلينا نشوف. انا ابغى اشوف فعلا. ايه هذه. جيبها جيبها. طيب انت بتعرف؟ ايه ساكت. طيب مليانة هواء من جوا. طيب والله العظيم ان هذا يمكن اكثر شيء تفيدك لو خليتها انك كأنها جسر. ثبتها. ليه ما تخليها زي الجسر؟ شوف ركز، تعطيك مسافة اطول. كذا. ايه شوف خلها. يلا خلصني يا ابني. قص قص، علمتك ساعة كلها قص. ندومي عليها. يلا جاهز؟ ايه ريان 3 2 1 ابدا. بدينا الوقت. قرب يا هادي. يلا يلا بعدين وقت. بعدين؟ اي والله بعدين وقت. يا ولد والله تخوف يا ولد. والله خايف عليه شام، مش شايفني؟ والله صح. المحاولة الأولى راحت، باقي عندنا المحاولة الثانية. جاهز؟ والله ما هي جاهز. يلا 3 2 1 ابدأ. انا جاي لك راح انا جاي لك راح تمسك. ريان انسحب تكفى. لا والله انسحب ريان. ريان انسحب ورب الكعبة، ما في امل تفوز. ليه؟ والله العظيم ما عندك ولا شيء يستدعي انك تقدر تمشي. جاهز؟ ريان المحاولة الثالثة له. 3 هذا ما بنقز عليه. 3 2 1 ابدأ. وشوف هذا غاص. تعال جسمي وين؟ جسمي فوق المسبح. المحاولة الثالثة فشل فيها. لا فشلت فيها والله فشلت فيها. المحاولة الثالثة فشلت فيها. فشلت حبيبي. فشلت. والله ريان هنا. ايوه ريان المستوى هنا. لا المستوى هنا الين هنا. قبل ريان شبري. نبدا مع الشخص الثالث اللي هو صهيب، هل يوصل الى اخر مكان او لا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟ الحمد لله. نبغى دعوة. طيب دعوة تكفى يا مش واحد دعوة. دعوة للريق. توني صاحي. يا الله يا كريم، الكل مشترك وكل من اشترك ان الله يجمعنا معهم بالجنة يا كريم. امين يا رب. امين امين. اشترك عزيزي المشاهد اشترك. نعم شو قالها؟ دام قالها فعلوها. طيب ابى ابدا عد 3 2 1 ابدا. والله الوزن مشكلة. ايوه عندك potential، عندك احتمالية انك توصلها. والله حركة صهيب انها رهيبة. جاهز؟ طيب بدينا. ايوه اقرصها. ايوه امشي امشي. حط هناك. اخذها جزمه جزمه جزمه. مرحبا، السلام عليكم. لا مستحيل. هذا لا يكون. تعبت يا زلمة. شوي باقي لك، باقي لك شوي والله. وصل يا عيون. طيب وصل على اخر ذا، ما قدر يوصل للجهة الثانية، ولكنه وصل على اخر مرحلة. وصل على اخر مرحلة. شغل مخك. طيب عندك محاولة ثالثة، انت كذا ولا كذا فايز. تبغى تسوي محاولة ثالثة؟ لازم اوصل هون صح؟ اي لازم توصل الجهة الثانية. ركز معي. لازم توصل فوق من برا. طيب بقدر اشيل اغراض صح؟ او ابعدهم عن طريقي. استخدم ثلاثة. حلو. ثلاث مسابح، شرتين والايد وامشي. حلو ممتاز. 3 2 1 ابدا. ايوه روح يا ساتر. كفو والله قاعد يمشي والله. كفو روح. ايوه. لا خلاص صح. جاي معي. باقي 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 باقي. تقدر ترجع الجهة الثانية؟ تقدر ترجع الجهة الثانية؟ تقدر. طيب ايوه. على نفس المكان، على نفس المكان. والله انك ما قصرت يا صهيب، والله ما قصرت. والفايز معنا في هذه الحلقة صهيب. معرق والله معرق ما شاء الله. طيب ريان انت تقدر تمشي فيها؟ ايه. كم تحتاج؟ كلها. كلها؟ يلا هذه اكبر فرصة لريان، ولكن هل تتوقعون ريان يسويها ويوصل؟ شوف. Hello, how are you? I am with the water. Please help me. الحين مع فرصة ريان الوحيدة على المشي على الموية. ريان يلا جاهز؟ ايه. يلا 3 2 1. كمل. ماشي ماشي تكمل. روح روح. ايوه اول شيء انا يعجبني انك حاولت. شيء ثاني، هذا مو مشي، هذا اسمه زحف. زحف. الطفل كذا يمشي. الورع البيبي كذا يمشي. يا جماعة النقطة والله. سمحت لي. تعتبر مشيه. ها؟ لا هو طبعا ما فاز، بس هذه تجربه. طيب يا جماعة اتمنى الى هنا وصلنا الى نهاية المقطع، اتمنى ان اعجبكم. See.